لأول مرة منشوف لارا حزينة لسبب بيتعلق فيها شخصيا، ولأول مرة لارا بتحكي إنه لازم تضب الشنط. محمد اعترض لأنه متفائل إنها راجعة بعد ال prime، ومن حديث الشنط راح الكلام لمكان تاني. I'm gonna pack all my bags. You never know what's gonna happen. Honestly. طب لا تخافيش، لما تطلعي احنا نساعدك وتضبيهم بسرعة. انت طبعا ال expert. انا بساعدك فما تضبي شيء. يا هبلة، هذا تضب اغراضها. No, I'm gonna pack them tomorrow. لا لا، معك اذا بدك في نص ساعة انا بساعدك بالضب، انا وابراهيم وكلنا، فما تاكلي هم، بتضبيهم بسرعة. حنزعل منك لو ضبيتي شنطتك يا لارا. عن جد عم احكي جد. هذا I have to pack them. لا لا، ما تخافي ما تخافي، ما في أسوأ الحالات لا سمح الله، يعني ما في أسوأ حالات، مش ليه؟ هقول لك حاجة، like. طب أنا أقول لك حاجة، أسوأ حاجات ما فيش. الحاجات اللي مش عايزة كده وكده أستعملها. إيه. هحطهم في شنطة. شو الحاجات اللي مش حتستعملها؟ The clothes and stuff that I'm really not using here. هحطهم في شنطة وهقفل الشنطة وأحطها على جنب. بعدين هيفضل الحاجات اللي ممكن أستعملها. طب ليش بتضيع وقتك بشيء ما له طعم؟ Because Mohammed, you never know, and I like to be prepared. مش بحب إنه I won't pack my bags and then بعدين مثلا أطلع أجي هنا عندي نص ساعة. لا لا، شو عم تحكي؟ 20 minutes I'm packing my أنت شو عم bag. تحكي يعني بشكل عام، شو عم تحكي؟ No, I'm just saying I like to be ready. ما أنت أكثر وحدة بتفكري بمنطق وب I know. okay، ما عم تفكري بمنطق هلا. I am. بقول، مش بقول إنه هطلع، بقول إنه أنا من النوع I like to be ready. This happens, this happens, I'm ready. ما شو بدي أقول لك، ما بعرف شو بدي أقول لك، ما أدري. يعني بدك تضيع وقتك وأنت عم تضبي شناتي، بدك تضيع وقتك وأنت عم تفضي، فما في داعي لضيعة الوقت. شو ما عملتي أحسن بيكون. إذا قعدتي هيك ارتحتي شوي هالساعة، هالنص ساعة، الساعة، أحسن ما تقعدي تضبي أغراضك على الفاضي يعني. وأنا عارف عم أقول لك هذا الحكي ولا حتضبيهم، مش حتسمعي الكلمة. يعني I wanna listen to you, but at the same time You want. I don't know. No, you can't even begin to imagine how mad he is at me right now. He's extremely mad. طب what is supposed to do? I think when Najla calls him and tells him. صحيح، أول مرة شو صار السؤال اللي إجاكي جواب لإله؟ ما جاش الجواب؟ من سراج ولا من نجلة؟ من نجلة. سؤال سراج. من نجلة I told her I know كذا كذا. No, no. Well, I know Najla's no. إنه مش no, لا, of course not. لا. No, no. I'm like, Najla, I know. It's fine and I know. She's like, okay. إنه يعني. But she didn't want to say much. وبعدين today I told her I know كذا كذا بس please. She's like, okay. I will, I will. شو عم فكري كنتي لما سألتيها؟ المرة دي إنه I thought about it from this before I knew I was a nominee، يعني before أنا أنت عارف إنه من الصبح صحيت عارفة إن أنا nominee، ف إنه فكرت فيها، فكرت إنه I do want to like إنه I want him to be here. I want everyone to be there on Friday. I want to see the people that I care about. I want to know that they have my back. That's it. I thought about it the whole day and I thought I should tell her or not. And then I'm like, what the hell? If he wants, he wants. If he doesn't want, it's his problem. So I told her, like, if you, like, I'm like, tell her that I know blah, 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 but it would mean a lot to me. That's it. And not for anything, it's just because. Like, not مش إنه على حاجة إنه I want him and all that. بس إنه he's my best friend and he should come. No, fine. We have our differences, but إنه he's my best friend at the end of the day. يعني if he's not gonna come to all the other primes عشان زعلان مني، ما يجي when I'm nominated يعني. At least I would do the same for him. I expect him to do the same for me. انت عم تقولي زعلان منك، شلون زعلان منك؟ انت عم تعرفي هذا الشيء؟ Why do you think? لا، عم بسألك انا من قبل. No, obviously يعني. خلص إنه I get it with everything. بس thing is, I know that he's more upset than he should be. Because in his head he had an idea which wasn't real. Which is what everyone else had in their head. You know what I'm talking about? إنه إحنا أنا I left Egypt with a certain situation. It was there, but because I was leaving, he didn't. He put it back to the past. You know what I mean? That's why he's more upset than he should be. فاهم قصدي؟ وهلا صار وقت النوم، لكن في برغشة عم بتوز وبدها معالجة سريعة بالأسلحة التقليدية. تخبط هي ولا هي؟ بخبط هذيك. يعني مستحيل، كثير سريعة، عم جرب انا مثلا. هات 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 تبع الصفاية يا اخي. ايش رايك نذبحها قبل ما نروح ننام؟ تتحدانا تتحدانا. مستحيل مستحيل. ما في مستحيل على عبد العزيز. هات تبعت هوريها لك مرة. هتشوفي الاسبوع ده انا هروح انام. لحظة يا، ممكن تحضري، ممكن تحضري باش إلى الحرب. إلى الحرب. لا طب أنا ممكن أنام؟ يلا. لازم أتفرج؟ لا لا مش لازم. انت عملتني ثقيلة. لا أنا هجرب. لا ثقيلة ثقيلة ثقيلة. ليه مش ثقيلة؟ وين راحت؟ يلا. مستحيل يا رب. ابعد ابعد لا اشيل راسك، وخر. بدي خبطها، عرفت الخبطة. دقرتها دقرتها. اسرعت يا كلب، سويت فيها؟ دقرتها بايدي بس ضاجت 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 شدي شوي. اكل الضربة لانه اكل الضربة، اكل الضربة. يلا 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 يلا. ازم ازم ازم. انتبهي انتبهي لا تيجي، ترى عصبت، دي صارت عصبية قوي. الحق يا باشا. راحت فين؟ وراكي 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 وراكي. نعم خلاص تعب. مسكتها هلا شوي. Good night. Good night baby. Have a nice dreams. أحلام سعيدة بلا برغش بنتمناها للطلاب، وبعد ال break منتابع اليوميات.